معكم شويب أحمد، مترشح من الشعب الولايي عن دائرة عين وسالة مع الشيخ بن معمر رابح. احنا نمثل مدينة عين وسالة ان شاء الله احسن تمثيل في المجلس الشعبي الولايي. وضحكم بلي كاين علاقة وطيدة بين المجلس الشعبي الولايي والمجلس الشعبي البلدي، وكاين بعض الناس راه ما يعرفوش العلاقة اللي موجودة بينهم، حيث ان المجلس الشعبي البلدي والمجلس الشعبي الولايي كاين علاقة متينة بينهم. إذا ما مشاش المجلس الشعبي البلدي لأنه كاين مشاكل توقع، بحيث أنه المجلس الشعبي الولايي إذا ما ساهمش فيها وحركها ما تمشيش المجلس الشعبي البلدي. هذه الأمر لازم يعرفوه الناس، بحيث أنه المنتخبين تاع حزب جبهة التحرير الوطني في البلدية والمجلس الشعبي الولايي يعملوا بتنسيق مع بعضهم، أنه بحيث أنه توزيع المشاريع في المجلس الشعبي الولايي يكونوا المنتخبين تاع حزب جبهة التحرير الوطني حاضرين بقوة، كما نقولوا هنا يساهموا منطقة عين وسالة. إذا ما كانش تمثيل في المجلس الشعبي الولايي راح تهمش مدينة عين وسالة. ممكن تهمش أنه مثلا في الكهرباء الريفية، في السكنات، في مناصب الشغل تاع الشبكة الاجتماعية، في المشاريع، في مديرية كامل، مديرية تنفيذية، مديرية التربية، مديرية الري. إذا ما كانش تمثيل في المجلس الشعبي الولايي راح مدينة عين وسالة تهمش، وهذا لاحظناه في المجالس المنتخبة سابقا، خاصة إذا كان المجلس البلدي متفاهم ومسؤول يقدر على التنسيق مع أعضاء المجلس الشعبي الولايي يقدم إنجازات هذه البلدية، مثلا في بناء ثانويات، متوسطات، جلب مشاريع تاع صرف المياه، قنوات المياه الصالحة للشرب، خاصة مشروع الواد اللي موجود هنا اللي راه يعاني منه منطقة عين وسالة. من ضمن هذه المشاريع كل ما يكونش تمثيل في المجلس الشعبي الولايي ماش راح تحسن مدينة عين وسالة. هذه آخر كلام. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الكريم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته إلى يوم الدين. أما بعد، نشكر الفرقة المتنقلة لعين وسالة أنفو على هذا الحوار المباشر والشفاف لقائمة حزب جبهة التحرير الوطني، سواء المجلس الشعبي المرشحين المجلس الشعبي البلدي والمجلس الشعبي الولايي. بالنسبة لقائمة مترشحين، الأخ شويب أحمد أستاذ من خيرات مدينة عين وسالة، وبن معمر رابح مكلف بالدراسات بمديرية بريد الجزائر بسبب إعداد مذكرات الماجستير والقانون الخاص. كذلك بالجهة الشمالية نريدو سي جبوري رابح من سيد الرجال اللي راه غايب اليوم وراح في دائرة سيد الرجال، نائب الصحة الجوارية، مدير الصحة الجوارية هنا في عين وسالة. بالنسبة لقائمة حزب جبهة التحرير الوطني المجلس الولائي، الحق أنه سي أحمد وسي جبوري يمثلوا الجهة الشمالية، يعني تنقولوا الجهة الشمالية من حاسي في الدول الغربا إلى عين فقا شرقا. يعني غدوة إن شاء الله كي نكونوا في المجلس الشعبي الولايي وراح نهضروا على ما نتكلموش على وسالة فقط والمشاريع اللي خاصة وسالة، راح نمثلوا حاسي والعين فقا قرنيني الخميس بالنهار. مثلا كي نجوا لمدينة عين وسالة، ثاني أكبر تجمع سكاني بعد مقر الولاية الجلفة، لازم تدي حقها في المشاريع التنموية، في السكنات الاجتماعية، في السكنات الريفية، في الإنارة العمومية، الكهرباء الفلاحية، الكهرباء الريفية. كذلك المشاريع داخل المقر داخل المدينة، مثلا كما قال الأستاذ مشروع الواد، أنا شفت في بلدية الجلفة الواد إنجازات كبيرة في واد الجلفة مقارنة بالواد تاعنا هنايا، والسكان اللي راهم يعانوا، السكان اللي جايين على أطراف الواد. كذلك كي نقول شمال الولاية نقول بالنهار بالنسبة للجلفة منتجة الجلفة، بالنهار هي منتجة الجلفة. كاين مناطق خاصة الكهرباء الفلاحية وخاصة الكهرباء الريفية. كذلك المدن البلديات الصقراضي تدعيم السكن الريفي داخل المحيط العمراني، مثلا في بلدية الخميس منطقة بوميدونة خاصة الكهرباء الفلاحية، هي منطقة زقيعة، منطقة البتة خاصة الكهرباء الريفية. كذلك الطريق اللي ما بين وسالة والخميس رانا نشوفوا شحال راه مات فيه واحد، لأنه للأسف الشديد كارثة ما بين منطقة بلدية الخميس ووسالة.
كاين اساتذه راهم يروحوا يدرسوا في متوسطات الخميس، بعد شهرين ثلاثه يعودوا يطلبوا في التحويل لمديريه التربيه. لماذا؟ لانه الطريق كارثه، النقل غير متوفر. مثلا كيما الطريق تاع والسرا بالنهار يعني بارابور الخميس لا باس، كاين جماعه عندهم 10 سنوات ولا ملي تفتحت المتوسطه راهم يدرسوا عادي. لهذا بلديه الخميس لازم تفكوا العزله في المناطق هذيك، وكاين مناطق كذلك مجبوده يعني بعيده شويه عن البلديه لازم تفك العزله. كاين نهار اللي يصب الشتاء او تصب الامطار كاين وليداتهم ما يجوش يقراو، لانه الولدان وما يقال على القرنيني، يقال على الخميس، يقال على فدول، يقال على دائره سيد العجاب، يقال على عين فقا وحد سحاري. اذا كذلك ان شاء الله نتعهد وربي يوفقنا ان شاء الله فتح ملحق جامعي على الاقل في عين السارة. كي نقول ملحق جامعي في عين السارة معناتها وليدات فدول، وليدات الخميس، وليدات القرنيني، سيد العجال، حد السحاري، بالنهار، البيرير، بولة الاحداث، كلهم يدرسوا هنا ان شاء الله. لما نقول ملحق جامعي في بوسالة ملحقنا ملحق جامعي في بوسالة، لاننا عندنا اطارات لنا من الكفاءة من دكاترة وماجستير ماستر، يعني اطارات راهم يدرسوا في جامعة المجاورة، جامعة جلفة، في جامعة السمسيرة، في المدية، في العاصمة. يعني كي نقول ملحق جامعي يعني نهضروها بصراحة، احنا خير ولا الخميس مركز جامعي عنده مدة كبيرة، العفرون قطب جامعي، وان شاء الله ربي يوفقنا نخدموا هذا البلاد. اما بخصوص انا بين قوسين بالنسبه لقائمه حزب جبهه التحرير الوطني للبلد، قائمه حزب جبهه التحرير الوطني تحمل مجموعه من الاطارات والشباب ما هم مش لاقين مسؤوليه، وضعيتهم الماديه معظمهم لا باس عليه. نهار اللي سي ناصر امين القسمه هو مشكور على ذلك، لانه معروف سي ناصر وهو صغير عنده النفع البلاد، يعني نهضرها بصراحه كان بالنقابه بالمنظمه الطلابيه في العاصمه، يعني غيور لهذه المدينه. اذا قصدوا طالب جامعي وتجاوبوا معاه وحلوا هذاك المشكل، سواء مشكل بيداغوجي او مشكل اجتماعي، لا لشيء واحد الا لانه يقطن في مدينه عين السارة. سي ناصر جسد هذه لما تنصب على امين القسمه، ضبط قائمه مجموعه من الشباب، ونقولها بكل صراحه يعني مجموعه تاع يمثلوا الاحياء، سي باسين عبد القادر من درع النيشان، سي دهيليس محمد من لاقار، صويفه محمد من القريه، سي غانم حميد وسط المدينه، وهكذا. يقودها رجل سي سوري عيسى البورفا، يقودها رجل حكيم. سي الحاج المدني ما جاناش بالسهل، نقولوها بكل صراحه، الحاج المدني يعني شبع من المسؤوليه. وهذو مجموعه من الشباب ان شاء الله عطاو العهد لحزب جبهه التحرير الوطني، وعطاو العهد للبلاد، وعطاو العهد للحاج المدني. احنا رحنا ليه يعني نقولوها بكل صراحه بضياف ربي، لانه هذه البلاد لازمها رجال، البلاد هذه لازمها رجال، سواء في المجلس الشعبي الولايي او بالمجلس البلدي. وكاينه حاجه يعني من خلال قناه وسيره انفو لسكان مدينه عين السارة، حذاري ثم حذاري ثم حذاري من بلديه الانسداد، لانه بلديه الانسداد يعني رايحه تنقص في مسيره في المشاريع التنمويه، وباش نتلهاو بالبلاد لازم الاغلبيه لحزب جبهه التحرير الوطني. اقولها بكل صراحه، اذا اردتم تحاسبوا المدني البحي ودرتوا فيه الثقه هو سي ناصر هو وجماعته وعطيتوهم الاغلبيه، ثم تقدروا تحاسبوا. بلديه الانسداد اقصد بها انه يجب ان يكون حزب جبهه التحرير الوطني متحصل على الاغلبيه، سواء في المجلس الشعبي الولايي او المجلس الشعبي البلدي. ونطلبوا من سكان مدينه عين السارة وكل المنطقه الشماليه وسكان ولايه الجلفه على العموم انهم يروحوا يصوتوا بقوه، يروحوا بصوتوا بقوه يوم 29 نوفمبر، لانه البلديات مديوره كي تدار بنسبه 10% ولا ب 20% ولا ب 30%، لانه كي تدلي بصوتك راك تخير المسؤول هذا وراك مسؤول عليه مده 5 سنوات، غيابك هذا راك تكون انت مسؤول عليه، لانه البلاد هذه لازمها رجال، البلاد هذه لازمها رجال. الحمد لله الامن والاستقرار راه متوفر في البلاد، والحمد لله
لازمنا فقط رجال يسايروا هذه المشاريع التنمويه ويعرفوا كيف يتصرفوا بها، توزيع عادل على الاحياء، توزيع عادل داخل المدينه، وان شاء الله ربي يوفق الجميع. وشكرا.